بونجور ا توس، مرحبا بكم في لا فيديو جديده. اليوم نديرو واحد ابتيت رابيل على لي كونت شيماتيك. عاد ندوزو للكونت ان شاء الله باش نزيدو نشرحو فيهم شي لعيبات اخرين. اول حاجه كنا بدينا بها عليهم هما لي كولون سيباري و لو كولون ماري. مي هذا ما كنخدموش بزاف. علاش؟ لان كيكون عندنا بزاف ديال لي كونت و بزاف ديال لي زوبيراسيون، ما نقدروش اننا كاملين ندوزو من هنايا. داكشي علاش اننا كنخدمو بزاف بالكونت شيماتيك تي. كونت شيماتيك ولا لي كونت تي كيكون لي تري فاسيل انك تخدم فيه. وعلاش تسمى كونت تي؟ لان كيجبل داك حرف يعني تي اللي كيقسم جوج حوايج. انا كيكون هنايا لو دي بي، واللي ديالنا كيكون لو كريدي. الفو كيكون نيميرو دو كونت اللي ذكرنا بيان سور في بلو كونطابل، كدوزو من بلو كونطابل سميتو، من بعد كتكتب يعني السمين ديال لوبيراسيون ولا الاسم ديال لي كونت اللي عندنا. هنا كنحطو لو مونطون مع لا دات ديال لوبيراسيون ديالو، كنحطو لو مونطون. وفي الكريدي كذلك كنحطو لا دات ديال لوبيراسيون مع المونطون. هادشي كامل راه شرحناه في لا فيديو اللي درنا على لي كونت شيماتيك. و بيان سور كنديرو لا توتال ديال لي دي بي ولا توتال ديال الكريدي، وخص طاري ان تحقق لينا واحد التساوي، انه يخرج لينا ليغال بيناتهم. في الحالة ان فاش كيخرج لينا توتال دي بي ايغال و توتال كريدي، هنا كنقولوا بان عندنا سولد نول. دونك بان لو كونط راه تصودا كامل، يعني هاد السيد ما بقى عنده حتى شي حاجه. ولكن في الحاله فاش كيكون عندنا اوبوزي، يعني بان لو توتال دي بي ما كيساويش لو توتال كريدي، يعني كيفاش كنديروا السولد؟ في الحاله فاش كيكون عندنا لو توتال دي بي اكبر من لو توتال كريدي، هنا كنقول بان لو سولد ديبيتور. شنو كنديرو؟ كنكتبو هاد السولد ديبيتور كنكتبوها في الكريدي وكنحطو داك لو مونطون، يعني كنديرو الفرق، كنديرو لا توتال دي بي موان لا توتال كريدي، وكنحطو يعني داك الفرق اللي خرج لينا كنحطوه في الكريدي. وكنزيدو يعني الاسم ديال لوبيراسيون، كنديرو السولد ديبيتور بيان سور بحال هاد الطريقه، وكنحطو داك لو مونطون اللي عندنا. في لا دوزيام سيتياسيون شنو كيكون عندنا؟ كيكون عندنا بان لا توتال كريدي كيكون كبر من لا توتال دي بي، يعني هاد المره العكس. كنقول بان عندنا لو سولد الي كريديتور، بمعنى ان لو سولد ديال الكريدي اكبر من السولد ديال الدي بي. كنديرو نفس الطريقه، يعني كنديرو عاوتاني الفرق، داك لو مونطون اللي خرجنا كنمشيو لو دي بي، كنديرو لو سولد كريديتور، كندير بيان سور داك لو مونطون اللي خرجنا، يعني داك الفرق اللي خرجنا بين لا توتال كريدي ناقص لا توتال دي بي، داك لو مونطون اللي خرجنا كنديرو في هاد لو سولد كريديتور بيان سور. حتى لهنا ممكن نكونوا يعني متفاهمين، كيبان لو خاص مزيان بهاد الطريقه. هذا هو لو كونت شيماتيك، واللي عندنا لا 3 ديال الكونديسيون اللي هما هادو اللي ذكرناهم حاليا. دابا حاليا درنا ان بتيت رابيل على لي كونت شيماتيك. دابا غندوزو لا فونكسيونمون دو كونت شيماتيك. غنبداو باول حاجه اللي هما لي كونت ديال لي سيتياسيون ديال لو بيلون، اللي هما كلاس 1 و 2 و 3 و 4 و 5. وكذا كنبداو ديال لو سي بي سي اللي هما 6 و 7. اول حاجه نبداو فيها اللي هما لي كونت ديال لاكتيف، اللي هما كلاس 2 اكتيف immobilisé, كلاس 3 اكتيف سيركيلون، et 5 1 le trésorier actif. ومن بعد نمشيو لي كونت ديال لو باسيف اللي هما كلاس 1 اللي هما لي فينانسمون بيرمانونت، كلاس 4 باسيف سيركيلون، كلاس 5 اللي هو لي تريزوري باسيف. لي كلاس ديال لو سي بي سي اللي هما كلاس 6 ديال لي شارج، و لي كلاس 7 اللي هما ديال لي برودوي. هنا كنهضروا على لو سي بي سي. هنايا عندنا 4 ديال لي سيتياسيون، يعني كونت ديال اكتيف، كونت ديال باسيف، كونت ديال كلاس 6 ديال لي شارج، و 7 ديال لي برودوي. غنحاول ناخدو اول مثال، ناخدو مثلا ديال الكونت اكتيف، غناخدو ديال لا بنك اللي هو الكونت ديالو 51 41 كاين في الكلاس 5. حنا كيما عارفين بان لا بنك الفلوس كيدخلوا عندنا في لو دي بي وكيخرجوا عندنا في لو كريدي. يعني في لا بنك فاش كتسمى بان الفلوس دخلوا راه كيدخلوا لو دي بي، كيزادوا عندنا في لو دي بي. فاش كتسمى الفلوس بانهم خرجوا، الفلوس كيخرجوا من الكريدي، يعني كنقصوهم من لو كريدي وكنزيدوهم في لو دي بي. بهاد الطريقه كنمشيو بلا ميم سيتياسيون بالنسبه لي كونت ديال لي زاكتيف، يعني لي زاكتيف اللي ذكرناهم قبيله، يعني انهم كيطلعوا في لو دي بي وكينقصوا عندنا في لو كريدي. هنا في لا ميم في اي سيتياسيون، يعني فاش كنكون لا بنك ممكن نهضروا على لي كونت ديال لاكتيف هكا باش كيمشيو.
وكذلك بالنسبة يعني لكلاس 6 يعني ديال لي شارج، عندهم كذلك لا ميم سيتياسيون ديال لي كونط ديال لاكتيف، انهم كيزيدوا عندنا في لو ديبي وكنقصوا عندنا في لو كريدي. باغ اكزومبل لاشا ديال المارشونديز، مثلا فاش كنشريو حنا لو مارشونديز بان كتدخل عندنا المارشونديز يعني في لو ديبي يعني، ولكن فاش كنبيعو لا مارشونديز راه انها كتنقص عندنا في لو كريدي يعني كتخرج في لو كريدي. يعني في هاد الحالة فاش اننا كنشريو لو مارشونديز بان راه كتزاد عندنا في لو ديبي، وفاش كتنقص المارشونديز راه كنقصوها من لو كريدي. يعني لا ميم سيتياسيون ديال الكونط ديال اكتيف. دونك لا ميم لا كونط اكتيف راه بحالو بحال كلاس 6 ديال لي شارج، انهم كيتزادوا عندنا في لو ديبي كينقصوا عندنا في لو كريدي. دابا نمشيو لا تخوازيام سيتياسيون اللي هما ديال الكونط ديال لي باسيف. غناخدو كمثال ديال لو فورنيسور، يعني هما لي ديت يعني هذاك اللي كيتسالينا الكريدي. هنا كتكون في هذه الحاله كيكون العكس، انه فاش كيتسالينا يعني مول الكريدي وكنبغيو يعني اننا نخلصو ولا هذا، ما كيكونش بحال الكونط ديال الاكتيف والكونط ديال لي شارج انهم كيتزادوا عندنا في لو دي بي كنقصوا في الكريدي. هنا كيكون العكس، انه فاش كتزادوا عندنا يعني سميتو لو كريدي، انه لو كريدي ديالنا كيتزاد، ولكن فاش كنخلصوا حنايا لو فورنيسور انه لو دي بي كينقص عندنا. يعني في هاد لا سيتياسيون ديال الكونط ديال الباسيف كيكون العكس، ما كيكونش بحال الكونط ديال لاكتيف ولا لي كونط ديال لي شارج. لا كاتريام سيتياسيون هي الاخيره ديال لي كلاس سي، اللي هما ديال لي برودوي. عندنا نفس الطريقه يعني ولا بيم سيتياسيون ديال لي كونط ديال الباسيف. ناخذ مثال كفونت ديال المارشانديز في ماروك يعني في المغرب، انه كيكون عندنا نفس الحاله. يعني فاش كنبيعو يعني انه كيتزاد عندنا لو كريدي، ولكن فاش ما كنبيعوش ولا كيتانولا داك البيع انه كيتنقص عندنا في لو ديبي. يعني حنا في الكريدي فاش كنحطو في الكريدي يعني فاش كنبيعو فاش كنخرجو السلعه يعني بعناها راه كيتزاد عندنا في لو ديبي يعني بان بعنا اكثر عدد ديال السلعه، ولكن فاش كيتانولا ولا ما كنبيعوش انه كيتنقص عندنا في لو كريدي. هذه هي السيتياسيون اللي عندنا كاخر سيتياسيون في هذا كاتر اللي